شاء الله حنحكي عن جلسة تسليم الأجهزة مثل ما حكينا، حنحكي عن الاعتبارات والخطوات كلها إن شاء الله بالتفصيل بما يكفل إنه نحن فعلا نسلم المريض الكومبليت دينشر، نكون راضين إن شاء الله ومتوقعين نجاحها. بداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي، أتمنى دعمكم من خلال الاشتراك في وسائل التواصل الاجتماعي، وأيضا بيسرني تلقي أي استفسارات أو اقتراحات. أيضا بدي أكد على ضرورة أنه تدعموني من خلال الاشتراك والمشاركة واللايك للمساهمة في انتشار المحاضرات والقناة. خلونا نبدأ. أول شيء خلينا نحكي عن المتطلبات اللي لازم تكون موجودة في الكومبليت دينشر لما نحن نسلمها للمريض. ضروري إنه الجهاز دينشر يكون مريح للمريض، يقدر يدخل الجهاز ويطلعه من دون ألم، من دون شعور بأنه في مناطق مؤلمة أو في صعوبة تؤدي إلى جرح النسج. أيضا ضروري إنه نتحرى الأوكلوجن يكون صحيح من كل النواحي، التماسات الآنية المتزامنة والإطباق المركزي توافقه مع السنتريك ريليشن، وأيضا البعد العمودي الصحيح. وهي كلها خطوات يفترض نحن أنه عملناها بشكل صحيح، نحن الآن بس بدنا نتحقق من صحتها. أيضا ثبات الدينشرز واستقرارها، وأخيرا نعطي المريض التوصيات والتعليمات بكيفية أنه يحافظ على هاي الدينشرز وكيف يعتني فيها بنظافتها، وشو المتوقع مع هي الدينشرز، شو اللي ممكن تقدمه، شو الدروباكس اللي ممكن تكون موجودة واللي بتحتاج بعض الوقت، وأيضا تعليمه كيفية الأكل عليها وما إلى هنالك. بداية قبل ما أنه نحن نوصل لمرحلة تسليم الأجهزة، بدي أشير لملاحظة مهمة، أنه نحن في حال المريض كان عنده دينشر أساسا نطلب منه أنه يزيل هاي الأجهزة على الأقل يوم يومين قبل موعد التسليم. طبعا هذا من أهم أسباب أنه نحن بنطلب من المريض هذا الشيء، أنه نحن بيهمنا تكون التيشوز أو النسج اللي حنحط عليها الدينشر الجديدة تكون سليمة، ما فيها أي قرحات أو جروح، لحتى فعلا نحن نقدر نقيم دينشر. وهذا الأمر كمان بدي أكد على أنه هو ضروري حتى قبل موعد الفاينل امبريشن في موعد الطبعة النهائية. طبعا نفحص نحن الحواف، نفحص الفلينجز تبع الدينشر، ونتأكد من سماكتها، من نعومتها، من تدويرها، من عدم امتدادها بشكل زايد أو بشكل ناقص، ونفحص السطوح الباطنة للجهاز لوجود أي سبيكيولز أو نوديولز. فحنحكي طبعا عن هذا الأمر بالتفصيل الآن إن شاء الله. أول شيء بنعمله نحن بعد ما سلمنا الدينشرز وقبل ما ندخلها لفم المريض، إنه بنفحص سطوح مثل ما قلنا من كل النواحي، وبنهتم لو كان في عنا أي small projections ممكن تؤدي طبعا لحدوث ألم وقروح عند البيشنت وتؤدي لعدم نقدر نقيم الدينشر بشكل صحيح. طبعا مثل ما قلنا نحن حناخد السطوح هي بشكل خطوات. بالنسبة للدينشر أول شيء بنفحصه هو السطح الخارجي، السطح الملمع أو البوليشد سيرفيس، ولازم طبعا يكون أملس وناعم وملمع بشكل عالي. لازم يكون نتحرى عدم وجود البوروسيتي هي أو المسامية، لأنه الحقيقة هي بتقلل قوة الجهاز وبتؤدي لسهولة كسره. والحقيقة أيضا ممكن تعمل هاي المشكلة تؤدي إلى أنه الدينشر يصير كأنه منطقة لتجمع بقايا الأطعمة والبكتيريا داخل هاي المسام، فدي طبعا لأنه الدينشر بيصير حتى غير مريح ومسبب للرائحة الكريهة، وأيضا أنه البيشنت يشعر بأنه هو غير مرتاح. طبعا على مستوى البولش سيرفيس كمان البوردرز بنحاول نتحرى تدويرها وتلميعها بشكل كافي، وإن لم يكن فبالتالي نقوم بذلك. السطح الثاني اللي نقوم بفحصه بعد ما فحصنا السطح الخارجي الملمع أو اللامع، حنفحص السطح الداخلي للدينشر واللي هو بيقابل النسج أو ما بنسميه نحن الامبريشن سيرفيس. بيتم فحصه بأنه نحن بنمرر السبابة على باطن الجهاز وبنتحرى وجود أي نتوءات، أي فقاعات في المثال الجبسي راح تؤدي لأنه يحصل عندي بروجيكشنز على مستوى السطح الداخلي للدينشر، لأنه عادة لما بيحصل ألم بسبب السطح الداخلي بسبب عدم إنهائه بشكل كافي أو لوجود هاي الانتوءات مثل ما قلت، بيكون أحد 4 مشاكل. المشكلة الأولى هي إنه يكون في عندي الأكريليك سبيكولز والنوديولز، وطبعا السبيكولز هي مثل شويكات صغيرة داخل الدينشر صعب رؤيتها لكن ممكن تحسسها بالأصبع، والنوديولز يلي بتكون على شكل مثل ما أنا شايف مناطق مثبتة
أيضا تؤدي للألم عند ضغط الجهاز، فهي ضروري أنه نتحراها من خلال الإصبع. هي تعكس مثل ما قلت الفقاعات اللي ممكن تكون موجودة بالكاست، وضروري أنه نتحراها حتى لو نحن واثقين أنه الفني قام بعملية الإنهاء والتنويع كما يجب. من الوارد أنه يكون في لا يزال بعض السبيكرز أو النوديولز، فنحاول نتحراها ونشيلها. وممكن أيضا يعني يكون في بعض المناطق اللي فيها irregularities على مستوى السيرفيس اللي يندخل فيها الإكريل بشكل زائد ويعطي السبيكرز أو النوديولز. السبيكرز أيضا ممكن أنه نحن نتحراها من خلال أنه نمرق مثل جوز أو كوتون رول على باطن الجهاز، وحنشوف أنه لو في هاي السبيكرز رح يعلق فيها الكوتون، فكمان هي طريقة من الطرق اللي نتحرى وجودها. الأمر الثاني اللي ضروري كمان نتحرى واللي ممكن يكون سبب للألم على مستوى الامبريشن سيرفيس هو الشارب اكريليك مارجن. ضروري انه نحن نشوف الحواف للدينشر في بعض الاحيان بسبب انه الفني لما بيحط رقاقة القصدير لعمل الريليف على الكاست، فممكن انه يعمل مثل الحافة الحادة، وبالتالي ضروري انه نعمل له شطب او بيفلينج لحتى ما تسبب الم اثناء ادخال الدينشر. كمان هي بنتحسسها من خلال الاصبع، نشوفها على الميد بالاتاين سوتشر، وبنشوفها في منطقة التورس بالاتينوس كمان. الأمر الثالث اللي كمان نحن بنتحراه هو وجود جناح مثبت أو أندركات فلينج، والحقيقة هو بيكون من أكثر الأسباب شيوعا لتسبب بالألم عند عملية insertion of the dentures، وتؤدي أحيانا حتى لأذية النسج ولجرحها. لذلك نحن مهم إنه نعمل لها فحص بالعين، بنقدر نحن نتحرى إذا كانت المنطقة مثبتة أو الفلنج مثبت بشكل ممكن يؤذي النسج أثناء إدخاله. ممكن طبعا نحن هون نستخدم أيضا الديسكلوزنج بيست، ممكن نستخدم السوفت واكس، ممكن نستخدم حتى السيليكون رابر لحتى نقدر بالضبط نشوف وين بالضبط عملية البريشر عم تكون، بالتالي نعمل لها نوع من التدوير والتخفيف والتنعيم. بدنا ننتبه طبعا بعد ما نطبق المادة لما ندخل الجهاز انه ندخله كتير بلطف لمنع انه يحصل عدم راحة او الم او حتى جرح للمريض. اذا مثل ما نحن قلنا على مستوى البريشن سيرفيس نحن بنتحرى وجود سبيكيولز، بنتحرى وجود نوديولز، وبنتحرى وجود الشارب اكريليك مارجنز، واخيرا بنتحرى لو كان في عندي اندركات فلينج نقوم بازالتها او بتدويرها، بالتالي ننتقل للخطوه التاليه. الامر الثالث بعد ما فحصنا السطح الباطن الامبريشن سيرفيس والبوليش سيرفيس الخارجي هو انه نفحص عمليه دخول الدينشر نفسها. لازم نحن ندخل الجهاز ونخرجه، ودائما عمليه الادخال والخروج تكون ما مصحوبة بعدم الراحة أو بالألم للمريض. ممكن أيضا نطبق ضغط خفيف على السطوح الإطباقية الأسنان كلها، ولازم بهي الحالة كمان ما يحصل ألم عند المريض. ولازم نتحرى أيضا البوردرز من حيث الثخانة ومن حيث الطول، ما لازم يكون في عندي لا اوفر اكستنشن ولا اندر اكستنشن. طبعا عملية الدينشر بيس كوركشنز بشكل عام نحن تخضع مثل ما قلنا لأنه نطبق الطلاء الكاشف أو الديسكلوزنج بيست. مثل ما شايفين بنطبق البيست على كامل السطح الباطن للجهاز وعلى الحواف. نشوف طبعا انه لما ندخل الدينشر ونخرجه في بعض المناطق زال منها البيست، هاي مناطق معناها هي مناطق ضغط، ولابد انه نحن طبعا نشيلها ونرجع نعمها ونلمعها. وهون ننتبه بشكل خاص مع اللور دينشر، لو كان عندي بايلاترال اندركات الحقيقة راح يكون مستحيل انه نحن نقدر ندخل الدينشر، وراح يسبب جرح وانسلاخ للميوكوزا عند البيشنت اثناء ادخال الدينشر. فبدنا نكون حريصين منذ البداية نلاحظ لو في عندي اي مناطق اندركات فلينج انه نحاول نعمل له ريليف المناسب قبل ما نروح حتى للتحري والفحص. ايضا ممكن مثل ما شايفين على مستوى البوردرز الديسكلوزنج واكس حطينا على البوردرز، وبعد ما طبقنا داخل الفم شوف كيف هاي المنطقة اللي زال منها الواكس، هاي منطقة ضغط لازم انه نحن نعمل لها برد وتنعيم. بعد هيك كمان على مستوى الحواف نشوف بعض المناطق اللي ممكن يكون في لها في تأثير عضلي عليها، مثل مثلا منطقة الماستر ماسل. هاي المنطقة وانا كمان شرحت قبل هيك بشكل مفصل الحقيقة العلامات التشريحية وكل ما يتعلق بالعضلات المحيطة وتأثيرها على البوردرز، وكيف نحن نتحرى هذا الأمر بشكل مفصل عبر محاضرات سابقة ممكن الرجوع لها، وراح تظهر لكم أيضا على الشاشة الآن. مثل ما شايفين أيضا بنفس الطريقة عن طريق الديسكلوزنج واكس حنشوف هون إنه في منطقة ضغط، وبالتالي تم تفريغها والحصول على ريليف في هذه المنطقة.
بعد ما انتهينا من مرحلة فحص البوليش سيرفيس والامبريشن سيرفيس وبوردرز والانسيرشن وصلحنا الدينشر بيس كوريكشنز قمنا فيها، ننتقل الآن لفحص ثبات واستقرار الجهاز. طبعا أنا كنت حكيت في المحاضرة قبل الماضية لما حكيت عن جلسة التراي إن للدينشر، حكيت عن معظم الأمور اللي لها علاقة بفحص هذيك المرحلة، وقلت إنه طريقة فحص الريتنشن والستابيليتي بوقتها طبعا أول شيء بنشوف البوردر اكستنشن كله إنه ضمن الاناتوميكال ليميتس، بنشوف البوستيريور بالاتال سيل إنه تمام، لأنه هي الأمور هي بتأثر على الثبات بشكل مباشر. وبعد هيك ممكن نحن نشوف ثبات الجهاز، بنحط صباعتنا على السنترال انسايزر للدينشر وبنحاول نعمل مثل ديسلوج للدينشر للابورد والداونورد، وبيبين معنا بهالحالة إذا في ثبات في الاتجاه الأمامي الخلفي. ومنفحص الاستابيليتي واللي هي مقاومة حركة الجهاز، القوى الأفقية، وحكيت عنها أيضا بمحاضرة مفصلة قبل ذلك، أيضا راح تظهر بأعلى الشاشة. ومنفحصها بأنه نحن نضغط في البريمولر اريا بمنطقة ونشوف إذا كان في أي عملية روكينج لما بضغط على الوان سايد، عملية روكينج بالسايد الثاني، وهذا معناه انه نحن في عنا نقص في استقرار الجهاز. ايضا نحن بنشوف بنتحرى انه البيشنت يفتح فمه ويعض اسنانه ويتكلم، ونشوف اذا كان في اي عملية حركة ايضا للجهاز، ايضا هذا بيعطيني فكرة عن التثبيت. بعد ذلك ننتقل لأنه نفحص النواحي التجميلية، وكنت أيضا فصلت فيها أيضا في مرحلة التراين. حنشوف التيس ديسبلاي المقبول، نشوف الليب سبورت، نشوف البوكال كوريدور، كل هاي الأمور إنه نحن محققة بالطرق بشكل صحيح. يظهر تقريبا 2 ملم تحت الشفة العلوية من الأسنان، ويعني ما إلى هنالك من الاعتبارات الجمالية اللي أيضا أنا فصلتها سواء في الكومبليت دينشرز أو أيضا في سلاسل تعليمية أخرى على قناتي ممكن الرجوع لها. بعد ذلك ممكن نحن ننتقل للفحص الكلام عند المريض، وأيضا أنا حكيت عنه فصلته في المحاضرة قبل السابقة لما حكيت عن التراي إن، لكن وجب أنه نحن نشير إليه أيضا بجلسة التسليم، وركزت بوقتها على بعض الأحرف. طبعا مهم نحن بالنسبة لنا بجلسة التسليم أنه نطلب من المريض يقول كلمة 66 أو 66 ويعد للعشرة، ونشوف المسافة الاسترخائية، نشوف أنه الأمور تمام بالنسبة للمسافة الاسترخائية. نشوف وضع اللسان مع auxiliary anteriors خلال لفظ حرف الاس، لأنه ممكن يعطيني تسرب للهواء بلفظ هذا الحرف في حال كانت الأسنان بارزة أو بالعكس منضدة أكثر لينجولي. الوضع الطبيعي مثل ما شايفين أثناء نطق حرف اس هو أنه اللسان يكون بتماس مع شبه تماس مع الدنشر بسطحه الحنكي، وذروة اللسان تمس الأسنان السفلية. فهون نحن بصير نقدر نعرف نحن لو كان مثلا في هناك مشكلة بلفظ حرف الاس، اما يكون في سببه الكونتور نفسه البالاتال هون، او يكون وهذا الاغلب انه الاسنان منضدة للسان اكثر او للدهليزي اكثر. بعد ذلك نقيم فحص البعد العمودي بفحص المسافة الاسترخائية، نشوف عضلات الوجه، لفظ الاحرف بشكل عام. بيبين معنا لازم دائما المسافة الاسترخائية تكون المسافة الكلامية يعني بحدود 2 ملي، ونشوف السنتريك ريليشن، ونشوف التطابق السنتريك ريليشن مع السنتريك اوكلوجن لتحقيق الاستقرار. ايضا مظهر الوجه، مظهر عضلات الوجه اذا كانت مشدوده فتدل على بعد عمودي زائد، واذا كان في عندنا كثير كولابس في عضلات الوجه ومظهر مترهل فممكن هذا يدل على نقص في البعد العمودي. في حال كان في عندي نقص او زياده فطبعا لازم انه يتصحح. بشكل عام اذا كانت الزياده بحدود 2 ملم فبيكفي انه نعمل سيلكتيف جرايندينج، حنحكي عنه في المحاضره القادمه. لكن لو كان اكثر من هيك فلازم نحن بهيك حاله نعيد عمل الدنشرز. عمليه التصحيحات الاطباقيه، عمليه السحل الانتقائي السيلكتيف جرايندينج سواء في داخل الفم او خارج الفم، ان شاء الله راح احكي عنها في المحاضرة القادمة. لمنع إطالة المحاضرة نكتفي اليوم بهي النقاط اللي حكينا عنها، ونحكي في المحاضرة القادمة عن هي التصحيحات الإطباقية. وأخيرا بعد ذلك ممكن نتكلم عن التوصيات اللي بنعطيها للمريض عند تسليم الجهاز، تمهيدا فيما بعد للحديث بقى عن مشاكل الكومبليت دينشرز اللي ممكن يرجعوا لنا المرضى ويشتكوا منها وكيف نتعامل معها، ونحل أيضا المشاكل طويلة الأمد كالتبطين وغيرها إن شاء الله في استكمال هي السلسلة. أتمنى مجددا تدعمونا من خلال الاشتراك والمشاركة واللايك، متابعتي على وسائل التواصل الاجتماعي. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.